السلام عليكم ورحمة الله. دونك اليوم إن شاء الله غادي نشوفو البارتي 5 ديال لونسومبل سي أو الأعداد الأبجدية. إذا بالنسبة لنا وصلنا دابا البارتي ديال كونجيغي لي نومبر كومبلكس أو دان نومبر كومبلكس أو ما يعرف بمرافق العدد العقدي. إذا كيف ما تلاحظوا بالنسبة للتعريف الأول اللي عطيتكم سوا زد إيكال إكس بلس إي إيكغيك un nombre complexe avec x, y appartient R au carré. Donc on appelle conjugué de nombre complexe Z اللي هو واحد الكتابة ترمز لها Z بار تساوي إكس موان إي إي. دونك مرافق العدد العقدي اللي هو Z دائما العدد العقدي Z هي إكس بلس إي مرافقه تكون هو إكس موان إي إي. بمعنى مرافق العدد العقدي هو عبارة عن عدد عقدي تنشونجيو غير السين ديال إي. يعني أي عدد نضرب في إي تنشونجيو السين ديالو، يعني تنبدلو الإشارة، كانت موان تتولي بلس، كانت بلس تولي موان. متفقين ولا؟ دونك بالنسبة لنا تلقاو أن زد بار إيكال إكس موان إي إيكغيك أو زد بار إيكال إكس بلس إي إيكغيك بار دونك اللي هي إكس موان إي إيكغيك، أو لا زد بار تساوي الريال دو زد موان الإيماجينير دو زد فوا فوا إي. دونك نشوفو دابا البروبريتي ديال نومبر كومبلكس لي كونجيغي دو نومبر كومبلكس وعاش غادي نديرو ان شاء الله واحد بالنسبه كونجيغي دو نومبر كومبلكس. بالنسبه للبروبريتي تتعرفوا بها عندنا زد بلس زد بريم بار، فإلا كانت بلس تنفرقوا البار على كل بارتي، كان ضرب زد فوا زد بريم تنفرقوا البار هي عليها تتولي زد بريم بار فوا زد بار. إلا كانت قسمة زد سور زد بريم تو بار دونك تتولي زد بريم بار و زد حتى هي تكون بار. وإلا كانت زد على بيسونس ام تو بار تندخلو البار غير على زد، يعني تنديرو مرافق غير ديال زد تنخليو لا بيسونس بار. أما إلا كان زد مضروب في كونستونت دونك درنا كلشي بار، دونك دائما المرافق ديال ألفا زد بار هي ألفا زد بار على زد. دونك وكاين واحد الملاحظة اللي هي جد مهمة، أن العدد العقدي نومبر كومبلكس إذا ضربنا في الكونجوغي ديالو بمعنى ضربنا في المرافق ديالو دائما الريزلتا تكون هي ريال أو كاري بلس إيماجينير أو كاري. دونك راني نسيت ما درتش البارتي ديال أو كاري تنحاول نضيفو. دونك هادو هما الحالات اللي عندنا. وصلنا للحالات السابقة كيف ما قلت لكم أن كل نومبر كومبلكس كيف ما كان زد إيكال إكس بلس إي إيكغيك، فالكونجوغي دو نومبر كومبلكس زد تكتب على الشكل التالي هو إكس بلس إي إيكغيك بار، تنديرو واحد الرمز بار على زد، وبالتالي فإن إذا كانت الإشارة ديال إي بوزيتيف ترجعها نيجاتيف، كانت نيجاتيف ترجعها بوزيتيف، وكتولي في هذه الحالة هي إكس موان إي إي. وبالنسبة للبروبريتي اللي شرحت لكم دابا دونك بالنسبة لنا سواء كان جمع، يعني كانت عندنا زد 1 بلس زد 2 ودرنا البار على كلشي، فهي تتولي عندنا هي زد 1 بار بلس زد 2 حتى هي تكون بار. دونك بحال باغ اكزومبل إلا خدينا مثلا أي كتابة عقدية كيف ما كانت، مثلا بغينا نقلبو على الشكل ولا مرافق هذا العقدي اللي هو مثلا جوج إي بلس داخل بوحدة بلس 5 موان 3 إي. باغ اكزومبل بغينا نقلبو على المرافق ديال هاد العدد العقدي، دونك إلا درنا زد بار على هادي ودرنا بار على هادي كاملة، فإذا كانت بلس نفرقوها على هذاك اللي عندنا. دونك عندنا 2 إي غندير لها بار بوحدها متفقين بلس 5 موان 3 إي حتى هي بار. دونك 2 إي إلا درنا لها المرافق ديال 2 إي قلت لكم تنشونجيو الإشارة ديال إي، دونك غتولي هي موان 2 إي. وبالنسبة للثانية كيف ما تلاحظوا فغادي نشونجيو الإشارة اللي فيها غتولي هي 5 بلس 3. متفقين؟ نشوفو دابا البارتي الثانية ديال الضرب. دونك إلا كانت زد 1 و زد 2 ودرنا البار، لاحظوا ملي درنا البار بحال هكا، فحنا تنقلبو أو تنبحثو على زد بار وحدة هادي تنبحثو على زد بار ديال الحالة الثانية. ناخدو واحد إكزومبل بسيط. دونك زد إيكال مثلا 2 موان 3 إي، والثاني غادي ندير لكم مثلا 2 إي موان 3. مثلا بغينا نقلبو على المرافق ديال هاد الكتابة العقدية. دونك لاحظوا معايا بزاف، دونك المرافق ديال هاد الكتابة العقدية كيف ما تلاحظوا إلا دخلنا البار فحنا غادي تولي عندنا 2 موان 3 إي بار، يعني كنضرب بحال نفرق البار 2 إي موان 3 حتى هي غادي تكون بار على هادي. دونك في الآخر غادي نشونجيو الإشارة اللي عندنا هنا، غادي تولي في هادي هي 2
plus 3i. Donc change الإشارة اللي مضروبة في i. العدد مضروب في i. أنا شنو العدد مضروب في i؟ راه ماشي تنجيو نوصلو تنبدلو الإشارة ديال هذه تنبدلوها موان ترجعو بلس، لا تتقلبوا العدد اللي مضروب في i هو جوج. بوزيتيف شونجو الإشارة ديالو غتولي نيجاتيف، دونك غتولي موان 2i. عاد حداها ديك موان 3. نشوفوا دابا الحالة الثانية هي زد سور زد 1 سور زد 2 تو بار. اش قلنا على القاعدة ديالها هي زد 1 بار سور زد 2 بار. متفقين؟ دونك ناخدو اكزومبل. إلا خدينا زد 1 إيكال باغ اكزومبل 2i sur 5 moins 3i. وبغينا نقلبو على المرافق ديال هذا الغادي، دونك فاحنا غادي نوليو 2i غندير لها ضرب وحده، و 5 moins 3i حتى هي غندير لها ضرب وحده. دونك 2i دونك إلا درنا الإشارة ديال 2i بدلنا الإشارة ديالها غتولي لي موان 2i، وتحت غادي تولي هي 5 بلس 3i. وبقات هي الحالة ديال لا بويسونس. دونك إلا كانت عندنا زد، إلا كانت زد لا بويسونس ان وهنا نقلبو على الباغ ديالها المرافق ديالها، فاحنا تنديرو الباغ على زد، يعني تنقلبو المرافق ديال زد، ولا بويسونس نخلوها على برا. باغ اكزومبل خدينا زد ايكال مثلا 1 موان 2i باغ اكزومبل تو لا بويسونس 2020. وهنا نقلبو على الباغ ديال هاد لوط كومبلكس او المرافق ديال الغادي. قلنا لا بويسونس غتبقى على برا، غادي نحاولو ناخدو 1 موان 2i صافي عندو لا باغ تو لا بويسونس 2020. دونك 1 موان 2i 1 نعاود مرة أخرى 1 موان 2i. دونك إلا قلبنا على 1 موان 2i تشونجي على السين ديالها غتولي عندنا هي 1 بلس 2i صافي تو لا بويسونس 2020. دونك هادو هما لي كان اللي عندنا تقريبا اللي غادي نبقاو محتاجين بزاف. وكيف ما شرت لكم سابقا اتونسيون من هاد العلاقه انا غادي نبقاو نوقفوها بزاف في الاسئله اللي جايين. عندنا زد فوا زد باغ، زد فوا زد باغ دائما تتساوي لينا الريال دو زد او كاري صافي بلس ايماجينير دو زد او كاري. باغ اكزومبل ملي تتبغي تضرب نتا مثلا جوج موان 5i بغينا نضربوها في 2 بلس 5i، دونك ناخدو هذا واحد النومبر كومبلكس دونك وعندنا كونجوي ديالو اولا المرافق ديالو. دونك الا بغينا نضربو هادي في هادي راه تتبان لنا عباره عن ايدونتيتي ريماركابل. فعاود نبقاو ناخدو هادي نديروها او كاري موان الاخرى او كاري ونحيدو الموان بالاي. دونك تنجيو تنحطوها ديريكت. لاحظوا معايا تناخدو البارتي اللي فيها البلوس، هانتوما تناخدو اللي فيها البلوس نحطها قدامي وتندير جوج تندير او كاري هي الريال، والايماجينير بلا اي تنديرو او كاري ونحصلو هاد الساعه الريزلتا اللي باغيين. دونك بحال هكا عطاتنا هي 4 بلس 25 هي 29 صافي. دونك هذه هي الطريقه باش نقلبو على مرافق العدد العقدي. دونك مباشره غادي نمشيو نشوفو ان شاء الله تدوين حول كونجوي دو نومبر كومبلكس، وغادي نحاولو نديرو ابليكاسيون ديال هاد البروبريتي ديال كونجوي دو نومبر كومبلكس. دونك دابا غادي نديرو واحد اكزرسيس دابليكاسيون 4 pour déterminer conjugué de nombre complexe. Donc l'exercice 4 on pose Z1 égale 2 plus 3i, Z2 égale i facteur de i moins 3 et Z3 égale 4i moins 1 sur 2 moins 3i to la puissance 4. Donc déterminer conjugué de nombre complexe Z1, Z2, i, Z3. Après question 2, on pose Z égale 1 plus i sur 2 moins i tout au carré. Déterminer forme algébrique du nombre complexe Z. Donc, d'abord, d'application, exercice d'application 4 pour déterminer conjugué de Z1. Donc, on a donc Z1 égale 2 plus 3i. Donc, conjugué de 2 plus 3i, il y a 2 moins 3i. Donc, on va conjuguer pour la مرافق العدد الرقمي Z1. Je vous d'abord une partie simple. Donc Z2. Z2 égale I facteur de I moins 3. Donc conjugué de nombre complexe
Z2 égale I facteur de I moins 3 égale. Donc, غتعطيني في هذه الحالة هي I ضرب معايا مع I ضرب مع الضرب. دونك غادي نحاول نقسمو دونك الكونجوغي على البارتي الأولى وعلى البارتي الثانية دو I moins 3 بار. اتونسيون اش قلنا تنبدلو دائما إشارة ديال العدد اللي مضروب في الإي. دونك العدد اللي مضروب في إي دونك نورمالمون إي بار ديالها هي موان إي. فوالا. والثانية العدد اللي مضروب في إي ماشي تنمشيو للوسط وتنبدلو الوسط ديال القوس اللي تيدير بعض التلميذ. اتونسيون منها ثم اتونسيون منها. راه حنا ما تنبدلوش الوسط، تنمشيو نبدلو الإشارة اللي مضروبة في العدد اللي فيه. دونك غتولي هذه هي موان دو إي موان 3. لاحظتوا الموان بقات في بلاصة ما شغليش فيها، ولكن انا بدلت الإشارة ديال العدد اللي مضروب فيه. متفقين؟ نشوف دابا الحالة الأخيرة. دونك حتى هي نفس الطريقة Z3 égale 4i moins 1 sur 2 moins 3i tout à la puissance 4. Donc pour déterminer var ديال هذا النومبر كومبلكس كيف ما قلت لكم الا كان ديفيز غنحاولوا النيميراتور نديرو عليه الكونجوغي بوحدو ودينوميناتور سواء نديرو عليه الكونجوغي ديالو بوحدو. دونك غتولي عندنا 4i moins 1 bar sur 2 moins 3i tout à la puissance n. حتى هي غتكون بار. نحاول نفيد لكم بار بلون مختلف باش تبان لكم. إذا قلنا 4i moins 1 بار اللي هي moins 4i moins 1. دونك غنشونجيو الإشارة ديال هذا المضروب فيه غتولي هي moins 4i moins 1. بينما البار على لا بويسونس دونك تنضم بويسونس 4 هادي غادي ندخلو البار عليها غادي تولي هي 2 بلس 3. غنشونجيو الإشارة ديال دونك غتولي لنا هي 2 moins 3 قلنا لي غندخلو الباق على هادي نخرجو ب 4. دونك فينالمون غادي تعطيني هي موان 4i moins 1 sur 2 plus 3i tout à la puissance 4. دونك هادي هي z بار 3 هادي z بار 2. دونك نشوفو دابا هادي بالنسبة للكاستيون. إذا بالنسبة للفورم algébrique de nombre complexe z égale 1 plus i sur 2 moins i tout au carré. بالنسبة للفورم algébrique ديال هاد الكتابة أول حاجة شنو هي الفورم algébrique هذا ديال النومبر كومبلكس؟ يعني خاصنا نرجع على الشكل. البارتي التالية عندها واحد ريال دو زد بلس i فوا إيماجينير دو زد. يعني هاد الكتابة اللي عندنا هنا خاصنا نرجعو بهاد الشكل اللي هو الريال دو زد بلس i إيماجينير دو زد. دونك أول حاجة اللي تيثير الانتباه ديالنا هو المقام. كيفاش أنا غنحيد إي من المقام؟ دونك باش نحيد إي من المقام خاصني بعدا نحاول نحسب هاد الإيدونتيتي روماركابل اللي عطيني. دونك إلا خدينا زد لاحظوا معايا ناخدو on a z égale 1 plus i sur 2 moins i tout au carré. D'accord? Donc, إلا خدينا هاد الإيدونتيتي روماركابل نشرناها غتولي عندنا z égale 1 plus i sur. Donc, هاد الإيدونتيتي روماركابل هي 2 au carré plus غنسمحو لي ديال moins. Donc, il y a 2 fois 2 facteur 2 fois i plus i au carré. D'accord? Et donc, il y a a au carré moins 2ab plus b au carré. Donc, نحاول نسامبليفيو الكتابة عندنا هي a فوق 1 plus i. نتاعت كيف ما تلاحظوا عندنا الأولى هي 4 moins 2 fois 2 fois i اللي هي 4 fois i. أي moins 4i. وفي الأخير بقات عندنا i au carré اللي هي moins 1. D'accord? Donc, بقات في الآخر هي 1 plus i sur 4 moins i اللي هي 3 moins 4. دونك حنا دابا بغينا نحيدو الاي من المقام. لأن الزد اللي حصلنا عليها دابا هي 1 plus i sur 3 moins 4i. دونك هاد الاي خاصنا نحيدوها من المقام. دونك شنو العلاقة اللي غتحيد هي الاي من المقام؟ هي كنت عطيتكم قبيله. قلت لكم قبيله أنني خديت نومبر كومبليت زد وضربتو في البار ديالو. شنو الريزلتا غتولي عندنا؟ هي الريال اش قلنا دو زد غيكون او كاري بلس ايماجينير دو زد هو غادي يكون او كاري. متفقين؟ دونك هادو هما الحاجات اللي غادي نشوفو. يعني انا لو بغيت نحيد اي من المقام يكفي انني نضرب في الكونجيغي ديالو. متفقين؟ دونك عندنا 3 موان 4 اي. دونك الكونجيغي ديال 3 موان اي. هانتوما الا بغينا 3 موان 4 اي
بغينا الكونجوغي ديالها شنو هو؟ قلنا هو 3 بلس 4 اي. دونك الا خدينا هاد زد اللي عاطينا اللي هي 1 بلس اي سور 3 موان 4 اي. دونك باش نحيدو الاي من المقام خاصنا نضربو في الكونجوغي ديالو. دونك شنو الكونجوغي ديال 3 قلنا موان اي؟ قلنا هي 3 بلس 4 اي. سمحوا لي تنقول 3 موان اي نورمالمون 3 موان 4 اي. دونك غنضربو تحت في الكونجوغي نفس العدد غادي نحاولو نضربو فيه الفوق هي 3 بلس 4 اي. دونك ريزيلتا الا نشرنا هذه الفوق ونشرنا هذه اللي كاينه تحت شنو غتعطيني دابا الحاله؟ دونك غادي نبداو بالكالومانيه نحاول نعطيكم هاد ليسباس اللي بقى لي تحت باش نكملها. دونك 1 في 3 هي 3 1 في 4 اي هي بلس 4 اي اي في 3 هي بلس 3 اي و اي في 4 اي قلنا هي بلس 4 اي مالا او كاري. وتحت قلنا هذه نورمالمون عباره عن ايدونتيتي وماركار ولكن تنفضل نطبقوا على القاعده اللي عندنا صافي. وقاعده مهمه تنبقاو نخدموا بها دائما يعني يكفي اننا ناخذ غيال ناخذ البارتي اللي فيها البلوس ناخذ الغيال ديالها هو 3 دونك نحاول نكتب لنا هاي 3 او كاري وغادي نزيد على البارتي ايماجينير يعني ايماجينير تعني ليها ان هي الجزء اللي مضروب في الاي في هذه الحاله هي 4 دونك غتولي هي 4 او كاري. داكوغ دونك إلا درنا لاسون ديالهم شنو غادي يحصل على الريزلتا التالية؟ غتولي عندنا الفوق دونك 3 بلس أنا تنحاول واخا تنعاود نكتب السطر مرة أخرى ولكن تنيفيتي بعدا هذاك المشكل ديال الخطأ اللي غيطيح فيه التلميذ بمعنى أنا من الأحسن منحاولش نحسبها ذهنيا أولا ديريكت بشوية عليا طاب طاب. دونك حنا عندنا الموان هاد إي غترجع أو كاري موان زان في 4 هي موان 4 خاص تكتب كلشي إلا هادي اللي غادي نشونجيها. دونك غتولي عندنا 4 إي بلس 3 إي قلنا موان 4. أما تحت شنو غادي تولي عندنا؟ هي 9 بلس 16 دونك ندير لاسون دابا 9 بلس 16 دونك هي 25 ونا 3 موان 4 هي موان 1 و 4 إي بلس 3 إي هي بلس 7 إي صافي. دونك هاد الكتابة اللي حصلت عليها دابا واش تسمى كتابة جبرية وي ولكن من الأحسن نحاولوا نخليو البارتي اللي هي غيال بوحدها والبارتي ايماجينير بوحدها باش تبان لنا كتابه جبريه بمعنى غادي نحاول نفكك. غتولي عندنا في هذا الكا غتولي زد ايكال غندخل موان زان هاي موان زان سور 25 بلس 7 اي سور 25 وهاد الا بغيتو تحيدوها على برا غتولي في الاخر هي زد ايكال موان زان سور 25 بلس 7 سور 25 وهادي داكوغ. دونك انا ملي تنسالي هاد الكتابه الجبريه من الاحسن ان مازال غنشوفو شحال من كتابات اخرين غنشوفو دونك ليكريتور تريغونومتريك غنشوفو الكتابه تتسمى المتلاتيه غنشوفو الاسيه غنشوفو المختصره والجبريه. دونك من الاحسن كل كتابه عندها واحد المميزات خاصه ونحتفظوا بهم. في الاخر من الاحسن التلميذ من يسالي فورم الجبريك ولا كتابه جبريه يحاول يسالي بواحد جوج معلومات. دونك شكون هو الغيال دو زد اللي حصلنا عليه دابا هو موان 1 سور 25 وشكون هو الايماجينير دو زد اللي حصلنا عليه دابا هو تساوي 7 سور 25 صافي. دونك